ألم تتساءل كيف تستطيع مساعدة خريجي الجامعات على إطلاق حركات وقيادتها بعد تخرجهم؟ نرغب في مشاركتك بأداة تدعى التحدي الرئيسي للقائد. ربما أنت على دراية بأداة التحدي الرئيسي للمتطوع التي ساعدت آلاف الطلاب حول العالم على إطلاق حركاتهم الروحية. تساعد هذه النسخة من التحدي الخريجين على إطلاق حركات وسط محيطهم. فمن أجل من هذا التحدي؟ هذا التحدي من أجل أي طالب أوشك على التخرج أو خريج حديث العهد. وما الذي سوف تحتاجه؟ ستحتاج إلى ورقة وقلم وكتاب مقدس ورقي أو تطبيق. ولتبدأ، اطوي الورقة إلى أثلاث. وبعد أن تفعل هذا، اسأل الخريج: ما ألح احتياجات مجتمعك ومحل عملك؟ بعدما يجيب، دون على رأس الورقة: ما هي رؤيتك؟ ثم اسأله: فيما تعتقد سوف يستخدمك الله لتصنع تأثيرا من أجل الملكوت بعد التخرج؟ اطلب من الخريج وضع عرض تقديمي عن رؤيته. عقب أن ينتهي، اكتب العبارة التالية: رؤية ملكوتية، ووضح أن الرؤية الملكوتية هي رؤية من أجل عيش الوصية العظمى والمأمورية العظمى في محيطنا. وعند هذه النقطة، دع الخريج يقرأ مقطع متى 28 من 18 حتى 20. واسأل: ما الذي يريدك الله أن تفعله؟ واحرص على أن يكون الخريج على إدراك كاف بالمأمورية العظمى. ثم اسأل: بماذا يعدك الرب؟ ووضح أن الرب يسوع معه ليس في أثناء الدراسة الجامعية فحسب، بل أيضا في أثناء صناعته للتلاميذ من وسط أصدقائه ومجتمعه وزملائه في محل العمل. ثم دعه يقرأ الآية في رسالة تيموثاوس الثانية 2 والعدد الثاني. واسأل: ماذا يقول بولس إلى تيموثاوس؟ ثم ارسم الرسم البياني للتضاعف الروحي، واشرح أن بولس يعلم تيموثاوس كيفية تكوين فريق الخدمة. احرص على أن يدرك الخريج مفهوم التضاعف الروحي. اكتب كلمة الفريق، واخبره: لتتميم رؤيتك ستحتاج إلى الأشخاص المناسبين إلى جانبك. واسأل: كيف يمكن أن يتحقق ذلك مع أصدقائك وزملائك عقب المرحلة الجامعية؟ ثم اكتب المدرب، ووضح أن مواصلة بناء الحركات ستتطلب مدربا أيضا. واسأله: من يمكنه أن يدربك؟ وفي الثلث الأخير من الورقة اكتب كلمة الخطة وعبارة إعداد مستمر، واخبره أنه ليس كافيا أن يكون لديك رؤية، فأنت تحتاج أيضا إلى خطة وإلى الإعداد المستمر حتى تعيش بطريقة ممنهجة ومدروسة لأجل الإرسالية. ثم اسأل: ما الأمور الأساسية في خطتك؟ دعه يفكر لدقائق، وقم أنت بإعداد قائمة بما ينبغي أن تتضمنه الخطة. ثم اسأل: أيمكنني مشاركتك بعض الاقتراحات؟ اكتب: صلي واهتم وشارك. ثم اسأل: أتعرف 5 من أصدقائك أو زملائك ليسوا مسيحيين وباستطاعتك الصلاة من أجلهم والاهتمام بهم ومشاركتهم الآن؟ دعه يدون أسمائهم. ثم اكتب أنت: أسس فريقا. ثم اسأل: أتعرف 5 من أصدقائك في الإمكان تأسيس فريق بهم يحلمون بخدمة ويخططون لها بعد التخرج؟ دعه يدون أسمائهم. ومتى انتهى، اسأله: ما الأدوات التي تعتقد أنك ستحتاجها لتأسيس الخدمة بعد الدراسة الجامعية؟ اسمح له ببعض الوقت للتفكير والتأمل. عقب مدة التفكير والتأمل، اطلب منه أن تشاركه ببعض الأدوات. اعرض له فيديو تأثير القائد، ثم اخبره بوجود موارد أخرى متوفرة له. في قسم الإعداد المستمر اكتب 1 2 3. بجانب رقم 1 اكتب آثار البسكويت، واخبره: آثار البسكويت هي مورد سيساعدك على اتخاذ خطوات نحو مشاركة الإنجيل مع زملائك. بعد ذلك اكتب الابتداء، واخبره: الابتداء هو مورد لمساعدتك على تكوين فريق والانكفاء على الإرسالية معا. في النهاية اكتب المرشد أو المدرب، واخبره: المدرب أو المرشد سيساعدك على عيش رؤيتك وتحقيقها. ووضح له أنه يوجد 3 أمور خاصة بالإعداد المستمر والتي ترغب في إمداده بها من خلال موارد خدمة الجامعة وخدمة القادة. وفي النهاية، قدم الشكر للخريج على وقته، وحدد معه ميعادا في الأسبوع التالي من أجل مواصلة العمل على خطواته التالية. شكرا من أجل التعلم عن التحدي الرئيسي للقائد. نحن نصلي بأن تساعد هذه الأداة الخريجين خاصتك على الاستمرار في التضاعف وبناء حركات طوال حياتهم.